نشيده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه
أحدا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. حق جوابي. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. And one night when the moon was full, our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam was standing with his companion Sayyidina Jabir radiallahu anhu. Sayyidina Jabir radiallahu anhu, he looked towards the sky and he looked at the moon. Then he looked back at the face of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Then Sayyidina Jabir radiallahu anhu, he looked at the moon again. And he looked back at the face of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And he said that the face of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam was more radiant, was more illuminated than the moon sallallahu alayhi wa sallam. So the word qamar is an Arabic word which means moon. So in reality the Prophet sallallahu alayhi wa sallam is indeed more beautiful than the moon. But for us to comprehend his beauty, we use the word qamar to describe his beauty. Qamarun, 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 sidna nabi, qamarun, wa jameel, wa jameel, wa jameel, sidna nabi, wa jameel. وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ما شاء الله.